وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Jamais eu não تكون والقدرة معذر يشكونا كبدي مجلس کی مشران علماء کرام مفتیان صاحبان قضاء حضرات یا قسمہ تفاعل او عمل بعض بعد بہتر کی دعوه کو مخی ذات سارت زد اللہ تبارک و تعالی نا